سعيدة جدا ان دا اشوف العراق يتقدم بكل شيء، الحمد لله، ومنها تصير يعني تطورات جديدة بالعراق. يا هل يجينا يتركز بروسنا، يا هل يجينا يصير okay براسنا. هسه ملينا ولكم ملينا شاي وليا مال زينين لو مال غمان. كنت متوقع الفوز؟ لا اكيد، بس كان عندي احساس لاني تعبت هواية على نفسي. نعم يا اختي. طب حد فيكم كلمها بقى، بلاش انا اكلمها. تعبت حتى اوصل لهاي المرحلة وعانيت هواية. ايه يا شيخ، ايه يا شيخه، ايه بقى يا شيخه. لمن تهدين هذا الفوز؟ للشعب العراقي والام الغالية والابويا، احب اوجه له تحية، بابا حبيبي. شبشب اهو، يلا اهو شبشب اهو، اوسخ شبشب في انا قلت لهم هاتوا لي شبشب للزباله، لان الجزمة اغلى من ان انا اطلعها للاشكال الوسخة دي، الزبالة. كنت متوقع الفوز؟ لا اكيد، بس كان عندي احساس لاني تعبت هواية على نفسي، لاني تعبت هواية على نفسي. في كثر الايام التي مضت والتحقت فيها، ولكن ترجع الينا واشوفك من جالس يمنا. انا اريتك واريت وجهك الحبيب التي التقيت فيك، وانت مشتاق الينا، واحنا اكثر من عندك نلتقي اليك في اي وقت واي جلسه. شكرا. ايت اتيت الينا، ايت لم تاتيت الينا ونشوفك واحنا مرتاحين، ونحن ننظر الى طريقك. كنت متوقع الفوز؟ لا اكيد، بس كان عندي احساس لاني تعبت هواية على نفسي، لاني تعبت هواية على نفسي. والله على هذه رسالتك التي وصلتني، لو عندي جواز لحقتك في طيارة، ولا هوية تختمها، ولا فيزة أرميها في جيبي، والله لأعنك وأنزل في طيارتك في أمريكا. لطيف. وأسأل عليك من كل شخص وواجب. شكرا. وأنا مرحب بجيتك وارد أشوفك بس شوفتك العليا وتمزج. وحابة أنصح كل فتاة عراقية أن تجرب هاي التجربة، لأن تجربة كلش حلوة. يا ولية ايه؟ كلش كلش فرحانة كوني عراقية وأحمل لقب ملكة جمال العراق، هذا الشيء فخر لي. أبي أريد أصير كيكي، شلون؟ أنا هسه هاي خلقتي مخلي كيكية أنت، لو من كل واحد ذرة كان صرت أنا بلبل. هسه أنا أريد آخذ خيط ما يبين ربي. أب الله شوية شوية عاد شوية، لو صير فاتح حتى لو قهوة ما يخالف. ربي اللهم الطف. يحبني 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 يحبني. لا أقول والله احبك والله احبك، واذا انا كذاب كون هسه الله يطقني بخشبك. مصطفى الحجي، الحجي يجرح ويداوي، الحجي بطل نمساوي. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ بالله العلي العظيم. يعني هسه هذا حد، مع احترامي للمطي بالمناسبة، ترى انا بالمناسبة انا مخلي يمي لان كلش احترمه. الله ذكر 4 مرات في القرآن، كمثل الحمار يحمل اسفاره، هذا الاسفار اللي يحملها الحمار كارثة كبرى. يعني حدث العاقل بما لا يعقل، فان صدق فلا عقل.